يمه حمزة، عوف الدفتر، اريد احكي وياك يا يمه. يمه، انت تدري من ابوك مات لليوم الله يرحمه واحنا حالتنا تدهورت يا يمه، حتى ما عنده ولا ربع. اريدك يمه انت تطلع تشتغل. يمه انا ما اقدر اشتغل، بعدنا صغير. يمه شو نسوي؟ العوز كتلنا وانا ما عندي غير الله وانت. يمه حمزة، اهم شي تطلع تعيشني، تبيع لك كلينيس، تبيع لك ماي. انا ظهري انكسر بلا ابوك وما عندي غير الله وانت يا يمه. صار يمه بيش خالد تدللي. اي يمه، اروح الصديق ابوك قل له انا ابن ابو حمزة، اخذ منا كلينس وروح بيحن. هاي يمه. اي يمه، ومن تحصل رجع لي الفلوس. هاي. عافية يمه. الله يرزقك يا يمه ويحفظك لي. هذا حمله فقط. هلا يمه، هلا. بشرني يمه، اشتغلت؟ لا يمه اشتغلت وحصلت 3000. يا الحمد لله والشكر ربي. يمه، اخذهن وسوق لنا بيهن وتعال. الحمد لله والشكر، محمود مشكور. الف الحمد لله، الف الحمد لله. اقول لكم هذا حمزة ابو الكلينيس، خلينا نصيح ابو الكلينيس وشم الطابور. ابو الكلينيس، ابو الكلينيس، ابو الكلينيس، ابو الكلينيس، ابو الكلينيس، ابو الكلينيس، ابو الكلينيس. تعال، ليش تصيحون عليه؟ ما تستحون؟ ما تخافون من الله؟ انتم صغيرونين، هذا لو اخوكم هم صيحتوا عليه هيجي، هذا تصيحون عليه ممكن احتمال معيش امه، معيش ابوه، كافي، انتم مو جهال ولا صغيرون تصيحون عليه، يلا بعد اذا صيحتوا عليه اشلع اذاناتكم، فهمتوا ولا لا؟ صيح الله حظكم. عمو ما لك حاجة بهم، هذول ناس سياب، هذول ناس ما مرباين، اشتغل يا عم، بيع كنيس، بيع شاي، بيع ماي، الشغل مو عيب، احتمال انت معيش امك، معيش ابوك، ما لك حاجة بهم، هذول الله يهديهم بعدين، خوش عمي، لا تسمع حكي الناس، الله ياك، الله ياك عمي، لا حول الله. هلا يمه، الله يساعدك وليدي. يما الله لا يساعدني. ليش يمه خيرك؟ يما ذولا ولد الشارع كانوا يشمرون علي طابوق ويسعوا بالكنينس. اوف يمه، استغفر الله ربي. يمه وانت شو عليك بيهم؟ هذا شغلك بالحلال يا وليدي، انت مالك دخل بحكي الوادم، وانت معيشني، شو لك دخل بالناس يمه؟ هسه الله كريم يمه، الله يهديهم وليدي، خلي اقوم اسوي لك لقمه واكلانه وياك، والله كريم يمه تفرج ما تظل هيك، وداعتك. يا الله يا الله. أنا عشان حمتي. هلا هلا. أنا أعتذر وآسف لأنكم صرت لي أكثر من الكلينيك. وجماعتك كلها عافتني بس أنت ظليت وياي من زعلت، وأضفت لك هدية علاقة ملابس منك وأتمنى تسامحني. أنا سامحك ما تشيلها. مرحبا يا قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اتمنى يا رب عجبكم الفيلم واستمتعتوا به. اليوم جبت لكم قناة صديقي عبوسي، قناة كلش حلوة وهادفة، ينزل افلام قصيرة مو طبيعية، وايضا يسوي مقالب بجماعته تخبل، وانا واحد من الناس من مشاهدينه. اتمنى تروحون تشتركون بقناته وما تفشلوني. الرابط مال قناته راح اخليه لكم بالوصف وبالتعليقات، ادخلوا عليها وفجروها بالاشتراكات، لا تقصرون وياه. احبكم كلش هواي، اخوكم حسين العلي.